انهم يجتمعوا اعضاء من الكره الاستثنائية ويجوا يناقشوا. اليوم بمبادرة منا كعضو الحزب مجلس الجماعة تضامنا مع العمال اللي كيخوضوا اضراب مفتوح في اليوم 24 وكيجسدوا مجموعة ديال الاشكال النضاليه بالوقفات بالمسيرات بالافطارات حدا الجماعة. اليوم ارتأينا اننا نتضامنوا بهذا الشكل هذا واللي يمكن كنظن على انه تاريخي، ما عمر ما كان اعتصام داخل البهو ديال الجماعة من قبل اعضاء مجلس ديال الجماعة. اليوم حنا كناخذوا هذه الخطوة الجريئة النضاليه باش كنقولوا بان ما يمكنش تبقى نهج السياسة ديال عدم الصماء والناس كتحتج والناس كتناضل على ديالها. العهد ديال العهد الصغيرة اللي مع شحال هادي ما يمكنش اليوم كنجيو نسدوا البيبان وما مسوقينش الحكره هادي، راه حتى واحد ما عنده السوارت ديال هاد المدينة هنايا. ولهذا حنا غنديروا هذا الاعتصام الجزئي الاداري اليوم وكاين خطوات نضالية من بعد غنسطروها من بينها يوم الغضب في المدينة ديال وجده. قادرين نديروها، كنعرفوا شنو كنقولوا. حنا كنقولوا الجماعة ديال وجده والاغلبيه المسيرة واللي عنده التليفون كيتحكم فيهم واللي عنده التليفون كيسيرهم، لقاو الحل. راه ما يمكنش تسد عليك الباب، راه ساهل باش تجيب دوره استثنائية وتجيب فيها نقطة ديال الاسقاط ديال الشركة. هاد الشركة اللي مشطحة هاد المدينة ومشطحاكم ومشطحه المسؤولين ومشطحاكم كمنتخبون قدام الساكنة. normalement ملي كتنتخب عليك الساكنة باش كتدافع على المصالح ديالها، ماشي الناس راك باش الطوبيسات مخلصة la carte مخلصة التيكيات وما طالعاش في الطوبيسات، اولا طالعه في طوبيس هاز موس، اولا طالعه في طوبيس كيمشي ب les sens interdits ولا كيبدل الخطوط ديالو اللي خصو يدوز منها ولا ما كيوقفش، وحتى الجودة ديالهم. وهذوك الشوفريه اللي حنا ما كنعرفوهمش منين جاو، لان العمال دايرين اضراب اليوم. ما يمكنش المدينة ديال وجده تبقى فيها هذه الحقره هذه، ولا بغينا نساليو مع الفساد راه هذه هي البداية ديالو. خاصنا نجيو بعدا نجريو على هذه الشركة هذه، نديروا الاسقاط، تمشي بحالها، نحاسبوها وتمشي بحالها علينا، وديك الساعة نأسسوا لواحد العهد جديد اللي يمكن على اننا نرجعوا الكرامة ديال الوجاده واللي خداتها اليوم هذه الشركة هذه.